السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نبغيكم تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى خير. اليوم غنشارك معكم حريشه سهلة مهله، توجدوها في ساع ما تجيو توجدوا في اتاي حتى تكون الحريشه ديالكم واجدة، ساهله تقدموها في الفرن، تجي ما شاء الله واحد الحريشه يا سلام. وشكرا لخوتي وخواتاتي، شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم وعلى les likes ديالكم، شكرا بزاف. شوفوا الحريشه كيفاش جات، راها باقا سخونه، هانتوما تجي ما شاء الله محمرة على جوج جوايه. ودابا غندوزو للمقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا نص كيلو السميده، غنقص منه باش نقرص هاد القياس تقريبا، هاد الجبانيه ما عامراش. عندي هنا نص كاس مخلط ما بين زيت العود وزيت نباتي، نقدروا نديرو غير زيت نباتي الا ما توفرش زيت العود. وغنضيف مليحة، وغنضيف راس معلقه الخميره د الخبز، غنضيف معلقه سنيده. سنيده اختيارية، اللي ما بغاش يضيفها ما يضيفهاش، ما عمراش. راه فايت لي مجرباها بلا سكر، غير يزيد يعطيها التحميره وصافي. وعندي هنا خمارة الحلوة، غنخلط هاد نبسبس هاد السميده. حتى نلبسو لها داك الزيت مزيان صافي. غنضيفو الحليب، نص يطرو الحليب، صافي. غنخلطها هكا كيفاش يدوب داك السكر والخميره. هانتوما خفيفة، وغنخليها على جنب غير بما ندهن المقله بالزبده صافي، ونرجع نقرصها. من بعد ما دهنت المقله بالزبده غنرشها بالسميده، راه ما لصق ما والو، غير رشو، ضروري الاحتياط. صافي. وغنكبو السميده ديالنا، هانتوما راه تشربات شوية هكا. كون على هاد الشكل خفيفة، ونبدا نقرصو. نجيبوها تقاد هكا باش ما تجيش جهة غليظة وجهه رقيقه. صافي. هنايا غنرشو السميده، رشوها مزيان ورشو هاد الاطراف. صافي، وغنجيب واحد المعلقه نقاد لها هاد الاطراف شويه وصافي. غير هكا شويه من هنا. صافي، وغندخلو في الحرشه ديالنا طيب. الفران ضروري يكون سخون، ونخليوه شاعل من الجهه الفوق ومن الجهه لتحت. الا كان يشعل من جوج شويه، كان يشعل من جهه، صافي نخليوها تحمر من الجهه لتحت وردوها تحمر من الجهه على وجهها. كل ما كان الفران سخون دغيا طيب. صافي، ونرجع معكم من بعد ما تحمرت الحرشه من وجهها. دابا غنقلبها، ديروا اي مطرح تقلبوا عليه نتوما على حسب هادي الفران. طيبها من الجهه الفوق، غنردها تحمر. وهذه هي الحريشه ديالنا من بعد ما وجدت. شوفوا ما شاء الله كيفاش جات، والرطوبه والسميده حبه حبه. هانتوما تشوفوا راه تجي ما شاء الله بحال شكل الكيك. راه واحد الحريشه يا سلام، غير جربوها بهاد الطريقه سهله دغيا توجد، ما تجي فين توجد اتاي حتى تكون الحريشه ديالك واجده. وهذا هو الشكل النهائي، والصحه والراحه.